بركة اليوم. يا حمزة شو تقول؟ من هنا يا زاير يصير المقام. الله. لوحة ومؤشر سهم صوب الإمام. الله. من زمان حسين تندل السهام. الله الله. من هنا يا زاير يصير المقام. لوحة ومؤشر سهم صوب الإمام. من زمان حسين تندل السهام. كم سهم وانت بضريحة. الله. من هنا يا زاير الوادم تجي. ومن هنا ركضت حوافرهم عليه. الله أكبر. الله يعزك. هو نفس الكاتله يدليك بيه. الله الله الله. هذا ذكر ماكو جديد يا فتي. يقول حبيب الطدرس. ايه بس جيب اللي فهمه. ايه حبيب الطدرس. الطدرس بس جيب اللي فهمه، صاحب راس حتى تعيش دومك راس. الله. مصيبة الموش زلمة عامله زلمة. الرقب للما يعده العقول البيض. ايه عد اللي يفتهم تلقى اللسن ذمه. انا ما جيت ويا حسين شي عطشان. انا رجال طالع ما كسرت كلمة. حلو. النعم واللا ترى من خضل يفتهمون. ايوه علي. حرف قال الحسين وصعد للقمه. ايه الثواب الما يوصلك باكر تغصبين. الكتف من ينمسح ما تنحسب خدمة. عم عابس مو بعازة لازم يجي الثوب. كان القصد واضح من درع هدمه. البياض اللابسه مو شحله من دمه. الله. جنونه يسوي عند العاقل استفتاء شنو اعلام قبل ويصاحب العصمة. الله. وهب رجعوا راسه على امه للتاكيد، بس يم الله شافت راسها مقدمه. الله الله. زهير تجيب له طار التجارة يضوج، قلنا له الربح، قال الربح زلمة. الله. شريك من الله غير مصاحبان حسين. العظيم الله وصحبته حسين هم عظيم. الله. شام ولا بعد يمك. رد يا حسين بيضعونك المن رايح الكربلاء، الوادي ما يحبونك من هسه استعد حرمله. الله اكبر. ضعنكم مش مالي شموس ونيت باتلي مدلله، ولو هم جاي لوحدك المن جاي بالعائلة. رد يا ضماي عبد الله ما ينطونا ماي، قالوا لي جاي الله. لا تجي يا كاسر قفاي، عبد الله ما ينطونا ماي. رد يا ضماي الله الله الله. عبد الله ما ينطونا ماي، قالوا لي جاي لا تجي يا كاسر قفاي، عبد الله ما يطونا ماي. وين تريد يتفرهد حلالك يا حلال الله. الله. يا حلال الله وحلالي، انت مو مالت حوافر. الله. انت مالي. انت مالي. الله. مو مالت حوافر. انت مالي. رد يا الحينين كربلاء وين وانت وين؟ ما تخفى عين هاي الخارج ما عندها دين. الله. كربلاء وين وانت الله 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 الله. طيب الله انفاسك. احسنت. ان شاء الله ميزان حسنات.